اسالك كلمات وتحاولين تلقين معناها، ودورك ان تحاول ما تضحك. ها شنو؟ ما اضحك؟ شنو معنى كلمة بلتيقة؟ بلتيقة، ليش هيجي؟ يعني quarrel، يعني هوسة، اكو مثلا اثنين يتعاركون. الجواب يمك، تفضل، الهواء لك. يعني ليش انت شلون تختبروني؟ الوصف الحقيقي البلتيقة؟ شو هو ما يعرفها؟ لا، يعرفها، بس لا يلقاها لفة مهذبة. لا تدور لك بلتيقة ودور لك okay. يعني انا مو قريبة عليها. كلاوات ابدا. انا اسوي لك. okay. زين، تعرفين كلاوتشي؟ ايه كمان، ايه. تعرفيها؟ ايه طبعا. زين. طرة وكتبة تعرفيها؟ ايه اعرف. زين. لا عاد مو لهالدرجة. صدق؟ ايه. زين، تعرفين الرازونة؟ رازونة. لا تباوعي له. زين ليش؟ لحظة. أصور هي فد شيء. مستحيل. شنو فد شيء؟ يعني شغلة بالبيت. مو شغلة بالبيت؟ يعني مثل ايه؟ cupboard، يعني مثل ايه؟ ايه شنو؟ وصفي. اخاف، قمت ترجمي. لا it's okay، حلو حلو حلو، حاولي، حلو. يعني مثل ما اريد اقول، لا خلاص انا استسلم. لا والله كنت زينة، كنت زينة، ماشية حلو. فد شيء وبالبيت. شيء بالش اسمه. بالش اسمه شنو؟ بالشباك. هاي شنو؟ okay. لا اصلا يعني ما كنت دا افكر، دا افكر انه مثل شنو؟ بوفيه او هيك شيء. هي هاي حقيقة صح، يعني صح، okay. صح. لا ليش ما تقولين؟ تدري الرازونة هي الحفرة اللي بالحائط اللي بيها رفوف وإلها شباك. مو الشباك، مو الشباك، لا انا عبالي شباك. شوف هو هي طلعت صح وانت طلعت بصف الصح. yes. okay زين. شنو بعد؟ بس انا من ال reaction مالتكم خلاني اشك بروحي. لا كان حلو، كان حلو. زين، تعرفين شنو معنى مخرقن؟ لا ما اعرف. صعبة مو؟ انت ما تعرف. بهذل. اي يعني من الخرق الباليه او فد شيء هالشكل. فختايه تعرفيها؟ لا. صدق؟ اي والله. بدي يأشروا لي. من يأشر لك؟ هذا استوى اختنق وجبنا له مي، ما تغزر بعينهم. لا حد يأشر. الفختايه نوع من الطيور، من الحمام. هاي اللي المشهورة مالتها كوكو كتي كوكو. okay. اي هذه اغنيتها تعرفين؟ اي اعرف.